السلام عليكم. المحاضرة اللي فاتت اتكلمنا على التاب بتاع الانسيرت. شفنا فيه شوية جروبز مختلفة، وشفنا الكوماندز أو الأوامر المختلفة في التابة بتاعت الانسيرت. دلوقتي هنتكلم في السريع كده على باقي التابز اللي هي موجودة، لأنها مش مهمة أوي أوي يعني، إلا إذا كنا بقى يعني بنحب نزود معلوماتنا عن البرنامج الوورد. عندي التابة بتاعت الدرو بتاعت الرسم. دلوقتي مثلا لو انا عايز ارسم حاجه معينه، الاول لابد اروح اختار البن اللي انا هرسم بيه. يبقى انا عندي برضو اربع مجموعات: مجموعه اسمها تولز، مجموعه اسمها بنز، مجموعه اسمها كونفيرت، ومجموعه اسمها انسيرت. طيب، بالنسبه للبنز طبعا مش هينفع اروح للإريسر الا لما ارسم اي حاجه، وبالتالي هختار نوع القلم اللي انا هرسم بيه. قال لي انت عندك ثلاث انواع من الاقلام اللي ممكن ترسم بيها. واحد اسمه بنسل اللي هو القلم الرصاص، وبن اللي هو القلم الجاف بتاعنا، والهايلايتر اللي هو مثلا لو انا عايز اظلل على حاجه زي ما احنا عارفين كده. كويس. لو قلنا هايلايتر، هو باي ديفولت راح اداني الهايلايتر بتاعي. هختار مثلا الاصفر، واروح مثلا على الكلام اللي انا كاتبه وعايز اظلله بالهايلايت، واقوم مثلا مظلل الجمله دي بالهايلايت بالشكل ده كده، زي ما اكون معايا قلم كده ماركر، وانا عمال اظلل في الكلام بتاعي. طيب، لو عايز مثلا لون تاني مثلا زي الاخضر، اجيب اللون الاخضر وامشي بالشكل بتاعي ده، امشي على كل خط بوكأما لو كنت معايا قلم وعمال الون الباراجراف بتاعي، او اي لون بقى زي ما احنا عايزين. طبعا اقدر اختار برضو اي حاجه، مثلا الماركر ده، واجيب مثلا اللون ده واظلل بيه عادي جدا، مفيش اي مشكله. والله لو عايز اكتب حاجه بجيب بنسل اهو، ادي البنسل. اختار مثلا اللون بتاعي، ممكن مثلا اللي هو الديفولت اللي هو الاسود، واجي تحت هنا اقول مثلا انا عايز اكتب اي حاجه. ممكن مثلا اكس اوف تي بتساوي اي سكوير بلس مش عارف ايه الكلام اللي احنا عارفينه ده. طيب، او حتى ممكن اجيب بن اللي هو ده، اقول له والله انت عندك ادي البن اهو، واختار اللون اللي انت عايزه، واجيب مثلا اكتب بيه اي حاجه اللي انا عايز اكتبها، بقوم كاتب بيها كما لو كنت على برنامج كتابه بالظبط. طيب، لو عايز امسح بجيب الاريسر، واقوم قايل له ايه، امسح لي الكلام اللي انا عملته قبل كده، ده اللي هو ده، ببدا امسح بالشكل اللي انا شايفه ده. في برضه حته جميله جدا جدا كده ناخدها في السريع، اللي هي حاجه اسمها انك تو شيب. انك تو شيب يعني ايه؟ يعني انا كما لو برسم اي حاجه، وهو الوورد بيروح يفهم انا كنت عايز اعمل ايه، ويديني الشكل بتاعها اللي هي الاشكال الرياضيه. ازاي؟ لو مثلا قلت له انك تو شيب، قمت معلم عليها اهو، وقمت رايح مثلا لما اختار مثلا الايه القلم بتاعنا الاسود ده، وقمت رايح مثلا رسم كده حاجه بالشكل ده، يبقى ده كما لو كان مستطيل. هو هيروح شوف يقوم رسم مستطيل هو كده بايه، كانه مرسوم بالكمبيوتر. طب خليني مثلا ارسم ايه، ارسم كره بالشكل ده، هيقوم هو عاملها ده إيه يعني، هي ديت اليبس مش كره. خليني مثلا اعملها مثلا بالشكل اللي هو ماشي ده اليبس برضو. خليني مثلا اقول له كده، واقوم رايح نازل تحت، اقوم قايل له مثلا ايه، اعمل لي مثلا حاجه زي شبه منحرف كده. هيقوم عامله لي ايه، عامله لي شبه منحرف او متوازي، مثلا متوازي اضلاع. تمام كده، كويس جدا. ده حاجه برضه. في عندي حاجه اسمها انك تو ماس، اي بديله انا معادله وهو بيروح يكتب المعادله بتاعتها، اللي هو مثلا ايه، اكس اهو كتب لي اكس. تمام كده، تربيع بيقوم كاتب لي تربيع. هو انا فاهمها السمشن. لكن ممكن اقول له مثلا اكس، نرجع خطوة، اكس مثلا بتساوي واي. هو هيروح يقوم كاتب اكس بتساوي واي زي ما احنا شايفين كده. بس طبعا الحاجات دي بتبقى مملة جدا جدا، الا اذا لو انا كنت ايه، طبعا ينفع برضه اعمل له اريسر، استخدم المساحة بتاعتي، وينفع اعمل كيرل خالص من هنا. لو مثلا عملت مثلا قلت له هترايت مثلا اكس بتساوي، هو شايف ديت كمان لو كانت لامدا لانها اقرب ما يكون لللامدا. لو خليت دي طولها كده شويه، طولها كده شويه. طيب خلينا نعمل كلير، واقول مثلا اكس بتساوي
5 مثلا بالشكل ده، فقال لي اكس بتساوي 5. لو عايز اعمل كلير اعمل ايه؟ اعمل كلير من هنا. فده برضه حاجه كده ايه، حاجه كده في السريع يعني. بالنسبه للقائمه اللي عندي اللي بعد كده او التاب اللي بعد كده، هي التاب اللي خاصه بالديزاين. الديزاين بصراحه احنا مش بنروح لها غير في اللي هي الحاجه اللي هي على اليمين دي. لو عايز احط بوردر للصفحه بتاعتي، عايز احط كلر للصفحه بتاعتي، عايز احط ووتر ماركر، ما فيش مشكله. لكن السيمز او التاثيرات المختلفه اللي هي موجوده عندي انا طبعا يعني قلما لما بنروح لها في الوورد، احنا بنروح لها في الباوربوينت ماشي لاسباب كتيره. عايز الشكل الجمالي وي وي وي، لكن الوورد بطبيعته انا بكتب دوكيومنت، فانا عايز حاجه كده اكتب كتاب 200 300 400 500 الف صفحه. لكن مش هقعد بقى احط سيم واختار السيمز اللي هي قدامي دي زي ما احنا شايفين بالشكل اللي قدام الجميل ده. لا، ده انا كدوكيومنت انا بكتب في الدوكيومنت اللي انا عايزه خلاص. حتى في السيمز المختلفه اللي عندي دي، لو قلت له كده مثلا يعني ايه الفايده ان انا اروح اكتب وورد على سيم بالشكل ده؟ فانا بختار الشكل بتاعي الطبيعي جدا اللي هو مفيش فيه اي حاجه، واقول له انا هكتب على الدوكيومنت بتاعي الطبيعي. بس لو انا عايز ووتر ماركر ممكن اقول له اهو حط لي مثلا ووتر مارك. عايز احط مثلا علامه مائيه لاي حاجه، بعمل مثلا كتاب والكتاب ده مش عايزه يكون متداول بكثره غير لناس معينه، فممكن احط اهو، احط ووتر ماركر اهو زي ما احنا شايفين كده. حط لي الووتر ماركر بالشكل اللي هو جالي كده قدامي ده. ممكن اختار ووتر مارك تاني عادي جدا، اقول له كونفيدنشال بالشكل ده، هو هيروح يخليها لي شكل دايجونال كده جميل. لا، ممكن انا اروح اجيب كاستم ووتر مارك من عندي، انا احط انا ووتر مارك من عندي، ما فيش مشكله خالص. سواء كنت هجيبه بقى من على الانترنت او هجيبه من عندي من الكمبيوتر. بختار التكست اللي انا عايز اكتبه، وممكن اكتب التكست اي حاجه زي ما انا عايز اكتب اي تكست انا عايزه، بختار النوع اللي انا عايزه. الفونت بروح اجيب الفونت برضو اللي انا عايزه ايا كان برضو، يعني في امكانيه ان انا اختار كذا نوع من الفونتس. السايز بجيب السايز برضو اللي انا عايزه. لو حابب احط كلر يعني، بس طبعا لو ملون هيبقى يعني ايه، يعني شكلها صعب جدا يعني. واقول له اوكي عادي جدا اهو، خلى لي كلمه كونفيدنشال ديت بالشكل الاخضر الجميل ده اللي انا عامله. بس لو عايز احط كلر للصفحه بتاعتي بقول له بيج كلر، اقول له مثلا خلي لي الصفحه اصفر، خلي لي الصفحه الارضيه بتاعتها خضراء، خليها خضراء غامق، خليها زرقاء فاتحه، زرق غامق، زي ما انا عايز. ده لو انا عايز احط ايه كلر للصفحه بتاعتي. لو عايز نو كلر بقول له نو كلر، فبيقوم شايل لي الايه الكلر اللي هو موجود بتاع الصفحه بتاعتي. احيانا ناس كتير جدا جدا بتحب تحط حدود للصفحات على الجروب اللي اسمه بيج باك جراوند، فاقول له بيج بوردرز، فاروح احدد البوردرز اللي انا عايزها. شوف ده كلها انواع من البوردرز، عايزه 3 دي ماشي 3 دي، واحدد برضو الشكل اللي انا عايزه. ممكن مثلا اقول له هات لي الشكل الجميل ده، هو البوردر بتاعي. قال لي البوردر بتاعك اهو. لو انت عايز تشيل البوردر من الناحيه اليمين ماشي، وتشيل من الشمال ماشي، وتسيبهم فوق وتحت بس. عايز تحطه يمين حط كده اهو، اضغط بالماوس بس وقول له اوكي. هلاقيه ضاف لي الشكل الايه، الشكل الجمالي اللي هو اللي موجود البوردرز اللي هي او الحدود بتاعت الصفحه اللي انا مختارها. لو عايز اغيرها ممكن ادخل عليها تاني واقول له لا ده خلي لي البوردرز بتاعتي مثلا بالشكل الايه، بالشكل الجميل ده. هختار ده مثلا، ده واقول له مثلا خليه لي ده. طيب هنا برضو بيقول لي في امكانيه، انت اخترت الشكل ده ماشي، طب انت عايز الويتس بتاع البوردر او بتاع الحد بتاعك قد ايه؟ ممكن مثلا اخليه واحد وربع، اخليه نص، اخليه ثلاث ارباع، اخليه واحد، اخليه واحد ونص، اخليه اتنين ونص، اخليه اربعه ونص اهو. لو قلت له اوكي هيروح يكبر البوردر زي ما احنا شايفين كده. ده الحاجه اللي احنا ممكن نحتاجها او ممكن نروح لها بالنسبه للقائمه بتاع الديزاين، سواء كان ووتر مارك، سواء كان بيج كلر، سواء كان ايه، سواء كان بوردر. اما بالنسبه للكلر بتاع السيم فحط سمه بالنسبه للوورد او شكل نمطي، انا مش بحطه لان الوورد ده بطبيعه الحال ان هو مش للحاجات الجماليه، ده هو ليه انا بكتب دوكيومنت، عايز اكتب دوكيومنت ومثلا ممكن احط فيه شكل، احط فيه شيب معين، احط فيه سمارت ارت، لكن ما هوش طالع للحاجات الجماليه. في برنامج تاني ان شاء الله هندرسه اللي هو طالع للحاجات الجماليه اللي هو الباوربوينت. اختار بقى السيم اللي انا عايزه لان ده انا هعرض بيه، هعمل بيه عروض للناس وهعرضها على الناس. لو عايز مثلا افكت بختار افكت معين، ده لو انا شوف الحاجات دي تبقى حلوه جدا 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 بالنسبه لبرنامج الباوربوينت. لكن بالنسبه للوورد لا، ده له غرض والتاني له غرض. في واحد الغرض منه ان انا بعمل عروض واعمل شو قدام الناس، فانا لابد يكون العرض بتاعي له شكله جمالي. لكن انا في الوورد لا، ده انا غرض منه الكتابه، ولو حبيت احط شكل احط شكل وخلاص مش اكتر من كده.
دي بالنسبة للقائمة بتاعة الديزاين.